السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي كل سنة وانتم طيبين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في خير وسعادة. ان شاء الله بإذن الله يا رب. بقى ان شاء الله يا رب تشاركوني كده في القناة وتكبروا لي القناة بأمر من الله، مش هتكبر الا بيكم. وانا نفسي ان شاء الله تدوني سبسكرايب وتحطوا لي لايكات بإذن الله. الفيديو ده يا حبايبي كده انا دلوقتي بعمل لهم حاجة بسيطة قوي كده من الخضار. شايفين زي ما انتم شايفين قدامكم كده الخيار، وكل قفص كده هحط فيه حتتين من الخيار. طبعا احنا في الصيف زي ما انا قلت، وبعدين احنا كمان مش عايزين العصافير تحصل يعني يحصل لها اسهال او امراض اللي هي بتيجي في الصيف. فطبعا احنا لازم نهتم بالخضار كويس قوي علشان نغذيهم، وعشان كمان يعني ايه الخضار فيه كمية كبيرة من المية بترطب جسمهم، وفي نفس الوقت كمان فيه فيتامينات، فلازم جسمهم يستمد الفيتامينات اللازمة لهم. طبعا العصافير هي زي ما انتم شايفينها جميله. كان عندي طبعا قفص كمان للاسف كان في عصفورتين بيبيضوا، ولكن يعني دخل عليهم فار زي ما انا قلت الفيديو اللي فات، موتهم وسابهم في ارضيه القفص. فطبعا انا نقلتهم في حته تانية خالص بعيد عنه، وحاولت بقى يعني اتابعهم باستمرار علشان ما يحصلش نفس اللي حصل، وربنا يفادي دول ان شاء الله. وباذن الله تعالى ادي همت الخيار، ولازم يعني بحط لهم كده من وقت للتاني في كل قفص كده حتتين زي ما انتم شايفين كده اهو، او حته زي ما ياكلوا، واللي بيفيد منهم باخده ارميه ادي اهوت في اي حته كده بحطه في السلوك بتاعه القفص. وهم طبعا بايه بيعرفين وبيشدوه ياكلوا منه لحد ما بيخلصوا اللي انا حطاه. وادي كمان القفص التاني فيه 3، ويعتبر ال3 دول واحد فيهم كان زغلول اهو. ان شاء الله يكبروا ويتغذوا كده كمان ال3 دول، وبعد كده ان شاء الله هم اللي يجيبوا لنا زغاليل. شايفين ادي هم حطيت لهم حطيت لهم الخيار. اي حته بحشره كده في اي حته في القفص في السلوك بتاع القفص، وهم طبعا بينزلوا يجيبوه. بس طبعا انا ما بحبش احطه في ارضيه القفص لان ممكن تكون الارضيه مش نظيفه، فعشان الاكل ما يتلوثش ويحصل لهم حاجه. هم كده كويس قوي، هم بقى بيشدوا منه كده زي ما انتم شايفين اهو، بينزلوا له على طول ياكلوا لان هم متعودين على اكل الخضار. وزي ما قلت لكم انا ما بحطش منه كتير عشان كتر الخضار عامه بيسبب اسهال، واحنا مش عايزين العصافير بتاعتنا يحصل لها حاجه. فان شاء الله طبعا الصبح انا حطيت لهم الوجبه الاساسيه هي فلارس وبلكم ودنيبه، وعشان ومليا لهم الميه مكرراها ميه نظيفه، ولازم بغسل السقايات كويس قوي علشان ما يحصل لهمش اي حاجه، لان هم بيشربوا بيسيبوا فضلات من بقهم بتنزل في الميه، فلازم نغيرها كل يوم. وادي كمان القفص التاني ادي السقايه متغيره كويس قوي ونضيفه، والميه بتاعتها متجدده، وطبعا الاكله بتاعتها جوه هي زي ما انتم شايفينها. وادي العصافير ان شاء الله كده مصحصحه واصواتها جميله، وانا بهتم بيها جدا. بس للاسف القفص اللي فات دهوت اللي انا ركنته بقى فاضي، وان شاء الله هيتملي تاني باذن الله. يلا ربنا يعوضنا خير بقى في العصفورتين اللي كانوا بيبيضوا، والفار طلع عليهم موتهم وسابهم في ارضيه القفص. الخيار ده انا بحطه بس مش باستمرار، يعني مثلا الاسبوع الجاي ممكن احط لهم جرجير، ممكن الاسبوع اللي بعده احط مثلا قشرتين كده بطيخ. هم بينقوا منها القشر، بينقوا الاحمر اللي فيه كده في الاخر وبياكلوه. برضو البطيخ مهم جدا، وفي الياف مهمه جدا بالنسبه للعصافير. اي خضار بقدونس برضو فيه فيتامينات، خس، برسيم، اي خضار في فصل الصيف. الخضار عامه في فصل الصيف حلو جدا بالنسبه للعصافير زي ما انتم شايفين كده. ربنا يكرمنا في دول. دول بيبيضوا ودي احنا سامعين اصواتهم، وطول دول ما هم كده اصواتهم حلوه ببقى مطمنه عليهم. طبعا من يومين كده انا كنت عملت فيديو وعملت وريتكم فيه الوجبه الاساسيه اللي هي الوجبه وجبه البيض بالبقسماط.
كانت دور عليها وعملتها لهم. وطبعا انا قلت البيض بالبقسماط البيض بيفسد على طول في فصل الصيف، فطبعا هم قعدوا ياكلوا فيه حوالي 4 ساعات، وبعد كده شلت الاكلات من قدامهم. وان شاء الله الغله المنقوعه في الميه هي اللي عليها الدور المره دي باذن الله تعالى، هعملها لهم بكره باذن الله. شايفين؟ ربنا يا رب يبارك فيهم ويبارك لكم في عصافيركم. والناس اللي بتحب العصافير تديني سبسكرايب، والناس اللي بتربي عصافير تديني سبسكرايب وتفعل لي الجرس وادوني لايكات يا جماعه والنبي. وعايزه القناه تكبر باذن الله، هتكبر باذن الله، هتكبر بيكم وبفضل ربنا باذن الله تعالى. ربنا يحملكم عصافيركم ويخلي لكم اولادكم يا رب، امين يا رب العالمين. شايفين العصافير اهي بتاكل في الخيار وعماله تلعب لانهم قدام عيني على طول من ساعه اللي حصل، وانا ما بسيبهمش. ان شاء الله نعوض اللي احنا فقدناه. طبعا كانوا العصفورتين بيبيضوا، والبيض طبعا فسد بعد ما هم ماتوا خلاص. ربنا يسهل ويصلح الحال ان شاء الله، ويصلح حالنا وحالكم جميعا باذن الله. ربنا يسهل باذن الرحمن الرحيم. شايفين العصافير حلوه، وانا نفسي داني قاعده قدامها كده على طول، لان انا بس بصراحه انا بحبهم قوي قوي قوي، بيونسوني، بيعملوا لي حس. وبعدين يعني بحس كده ان هم مالين عليا البيت. والله العصافير دي حلوه جدا. النبي يا جماعه من فضلكم اللي عنده عصافير يشجعني على عمل الفيديوهات، لاني قعدت فتره طويله ما عملتش فيديوهات بسبب الاحباط، بسبب ان القناه صغيره. نفسي ان شاء الله تشجعوني وتكبروا لي القناه، تكبر على ايديكم باذن الله تعالى، بفضل الله وبتحفيزكم ليا ان شاء الله يا رب. ان شاء الله الوجبه الاضافيه اللي جايه وجبه الغله المنقوعه في الميه، والخضار اللي هيجي بقى الاسبوع الجاي اللي انا هحط لهم الاسبوع الجاي، يا جرجير يا اما الذره الاخضر. زي ما قلت لكم برده الذره الاخضر يا جماعه جميل جدا بالنسبه للعصافير، وبالنسبه لما يكون في حاله العصافير في حاله تزاوج وفي حاله وضع بيض. كل قفص بنحط له كده نص كوز ذره، بيقعدوا ياكلوا فيه لحد ما بيخلصوه. طبعا انتم مش شايفين ان ما فيش سيبيا خلصت، وطبعا انا مضطريه انزل اشتري لهم اللي هي السيبيا ديت اللي هي بتقوي عظامهم، دي بتبقى قدامهم على طول، انا ما بفوتهاش، على طول بتبقى قدامهم. شايفين العصفورتين دول؟ في عصفوره نازله في ارضيه القفص عشان بتجيب الخيار، بتاكل الخيار وهي قاعده واقفه في الارضيه، وفي العصفوره التانيه اللي هي واقفه فوق. وهنا ما شاء الله 3 عصافير اهم. ربنا ييسر لنا الحال باذن الله. مش عايزه اطول عليكم بقى في الفيديو، وعايزه اقول لكم ان شاء الله اشوف وشكم على خير في الفيديو القادم يا رب. ان شاء الله باذن الله تشجعوني وتحفزوني كده باذن الله بان احنا نكبر القناه بفضل من الله تعالى. ان شاء الله باذن الله هتكبر برحمه الله، وهتكبر بيكم، وهتكبر انتوا ان شاء الله، انتوا اللي هتكبروا لي القناه. اشوف وشكم على خير، والى اللقاء في الفيديو القادم باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.